الخطوط اللي كنتحدثوا عن الاطار المفاهيمي للاصلاح والتأصيل النظري لمفهوم الاصلاح. لا بد انه اللي يخص الشرط السياسي، والشرط السياسي اللي كنتحدثوا عليه هو اليوم المفروض نديروا تقييم المرحله، لانه تاريخيا والى حدود الدستور 1996 وتعبيرات الشعب المغربي عبر كل القوى الحاليه والديمقراطيه والتقدميه والحداثيه، كنا كاملين كنقولوا لانه هذا النقاش كنقول جد مهم، انه كيخرجنا من الخاص للعام بعدا، كيخرجنا ككتاب الدار من اللجنه الدينيه انه يكون عندنا تصور سياسي لمنظومه الاصلاح. وبالتالي كنطلبنا دائما هو انه كنقولوا كاملين ان المدخل الحقيقي والاساسي والوحيد لاصلاح القضاء ومنظومه العداله هو الاصلاح السياسي والدستوري. وبالتالي اليوم نطرح على الفاعل السياسي، بقوه وجرأة انه يعمل تقييم للمرحله. واش يمكن اليوم وهذا هو النقاش ديال الاخ السعمودي نعتبروا انه فعلا في المغرب ما بعد 20 فبراير وما بعد الحراك وما بعد الدستور 2011 فعلا تم الاصلاح السياسي والدستوري، على اعتبار ان الدستور اعتبر القضاء سلطه ومبقاش وظيفه، وبالتالي نتجاوزوا المطلب الكلاسيكي وتقليد الحركه السياسيه الى حدود 2011. لكن كيبان وهنا كنتقاطع مع الاخ السعمودي هو انه فعلا اليوم لانه دستور 2011 بما جاء به المكتسبات اليوم واش دوله غير ديمقراطيه قادره دير التنزيل الديمقراطي ماشي غير في منظومه العداله، في جميع القوانين. واش الافق الديمقراطي في المغرب قريب او بعيد؟ لذلك انا كنقول باقي المطلب انه الاصلاح في شموليته لازم يكون اصلاح مجتمعي مرتبط بنية النظام السياسي كامله وجميع الهياكل ديالها، السياسي والاقتصادي والثقافي والبيئي وبالتالي كيبقى المطلب الاصلاح مطروح، وكما قلت نطرح علينا كاملين انه ننظروا رؤيه جديده وتصور جديد للمرحله. هذا هو اللي جعل اليوم من الموضه الاصلاح، وجعل دابا منظومه العداله بمكوناتها ولات خلقت واحد الوضع ديال جرياليه او بمنطق اخر كلها كضرب العرون. نتحدث عن منظومه باجزاء متعدده ومكونات متعدده، المفروض الناظم ديالها هو انها موحده لانها في نهايه المطاف منظومه ديال العداله وتولي خدمه العداله. لكن اليوم واش حنا متقاطعين مع مجموعه ديال التعبيرات اللي كاين في الحق القضائي، المفروض المفوض القضائي والقاضي وكاتب الضبط والخبير والمحامي مفروض تصورهم القضيه اللي كتشتغلوا عليها هي اللي كتعطينا الرؤيه للمستقبل وكتعطينا عداله ناجحه وفعاله ومستقله لكن للاسف هذا الوضع ديال طبيعي الوضع الفئوي والانتماء للفئه او المهنه جعل في هذا الوضع هذا وزاره العدل في موقع الفوق وفي موقع اكثر قوه، وخلى الفاعلين كلها كتبار على راسهم. ونجيو نقولها مثلا اليوم حنا طالعين الشعار ديال وحده المياه القضائيه، لكن الان التصور ديال الاخوه ديالنا مثلا في القضاء بكل تعبيراتهم واش كنتلاقاو معاهم في مفهوم الاداره القضائيه؟ واش كنتلاقاو معاهم في واش حنا شنو مصلحتنا اليوم؟ لذلك حنا نطرح علينا هنا ككتاب الضبط نكونوا شويه ضيقين وكنقولوا مصلحتنا اليوم واش نكونوا تابعين لجنه على السلطه القضائيه ولا تابعين للسلطه الحكوميه المكلفه بالعدل. وهذا نقاش اصلا شي رهبه كاين حتى الدستور ما يمكنش نتجاوزوا ونخرقوه وكاين من هنا نبغي نتفاعل مع الاخ فؤاد محي الدين ونجي للمقترحات. المقترحات كتجي ايجابيه بالنسبه لي اليوم، خصنا نكونوا واضحين مع المكونات المنظومه وكنقول التمييز ديال المهام هو المدخل اليوم فالجانب التقني ديال اليوم تنقولوا المهام ديال القاضي شنو هي والمهام ديال الاداري شنو هي او القاضي مهامه القضائيه والاداريه. لكن الاختلاف مع الاقتراح هو انه يتحدث على انه كاين مهام قضائيه لا يجوز له التخلي عنها حتى واحد ما يختلف فيها، كاين مهام ديال القاضي هي اداريه كنقولوا يفوضوها ما كاينش تفويض. حيت انا بالنسبه لي اليوم الوضوح اللي خصو يكون هنا المهام هذا هو النقاش واللي خلقنا اشكال مع الاشراف. حيت ملي كنميز الاداري عن القضائي كنقول المهام الاداريه تسند وجوبا لهيئه كتاب الضبط، وبالتالي سؤال المسير الاداري او رئيس كتاب الضبط المفروض نعرفوا فيه النقاش صحيح واش غيديروا نص الشغل بجوج وكذا ما عندناش اشكال. لكن ملي كنكون واضح وبالتالي كنقول انه الاشراف اليوم بالمحاكم
خصو في الجانب الاداري ما يبقاش المسؤول القضائي. انا ما عندويش على التجارب اللي عطى الاخ سمير والاخوان ديال المهام القضائيه اللي كنديروها ومجموعه المهام واش قضائيه، استدعاء، تبليغ، تشريعات اللي حاله مدنيه، زواج. ندوي على تدبير الحاله. عشنا الكوارث الاخوان دابا. واش دابا تنقيب الموظف العام القضائي؟ واش دابا السهر الحياه المهنيه ديال الموظف العام القضائي؟ واش تدبير الرخصه الاداريه للموظف العام القضائي؟ لانه كنجيو المسؤول القضائي في نهايه المطاف نتجاوز نقول هذا هو العمل القضائي، هذا هو الاشراف، نشرف على كل شيء. لكن حين نميز ونكون واضحين في التمييز بالمعيار البسيط ديال الاخ محي، ما بالوظيفي ما بالعضو، المعيار البسيط والمبسط كيبان لنا العمل القضائي ما شغلناش فيه، ولي المسؤول القضائي كامل السلطه عليه والاشراف عليه. العمل الاداري يسند حصرا لهيئه كتاب الضبط، والاشراف عليه يكون رئيس كتاب الضبط او مسؤول اداري. ماشي مشكل. وشكرا سيدي.